الشخير وتوقف التنفس النومي. أعراض مرض توقف التنفس النومي تكون مختلفة على مدى اليوم. الأعراض خلال الليل أثناء النوم. الشخير انقطاع النفس المتكرر. الأعراض عند الصباح عدم الاكتفاء من النوم. الصداع. الأعراض خلال النهار قلة التركيز والتعب العام. العوامل المسببة أمراض تنفسية، أمراض القلب، التقدم في السن، السمنة، تضخم المزمن للوزتين، انسداد الأنف. علاج الشخير وتوقف التنفس النومي تغييرات على نمط الحياة وتهدف لتخفيض الوزن. مساعدة التنفس خلال النوم إما بإعطاء الأكسجين أو إعطاء المريض جهازا يساعد على التنفس. عملية جراحية تجرى للحالات التي تبين الفحوصات بأن المسبب هو انغلاق المجرى التنفسي. لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد.